السلام عليكم لي بيولوجيست جيسبر كو فوز الي بيان صراحه كامل تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناه بيولوجي ويز فريال. لا فيديو تاع نهار اليوم راح نكملوا فيه البارتي الدوزيام تاع الكور الاول تاع البيولوجي سيلولار شابيتر 2 اللي هو الكور نيميرو 1 ميثود ديتود دي سيلول. دونك قبل ما نبداو لا فيديو ما تنساونيش بجيم كومونتير سبسكرايب ويلا بينا نبداو. اي فوالا لي بيولوجيست كيما راكم تشوفوا هذا هو الكور تاعنا اللي هضرنا عليه لا دوزيام شابيتر اللي هو الكور الاول تاع بيولوجي سيلولار. هضرنا عليه البارتي الاول هضرنا عليه المره اللي فاتت وشفنا اللي ما شافش لا فيديو تاع المره اللي فاتت يفو با تشوف لا فيديو انت ما شفتش لا فيديو اللي فاتت باسكو تابعين. دونك فوالا شفنا المره اللي فاتت هضرنا على الميكروسكوب. قلنا بلي حنا لا سيلول ما نقدروش نشوفوها بلا الو نو معناتها نقدروش نشوفوها بالعين المجرده يفو عندنا لازم نستعملوا ان ميكروسكوب. عندنا دو تيب دو ميكروسكوب. شفنا الميكروسكوب فوتونيك ولا اوبتيك اللي هو المجهر الضوئي وشفنا لو ميكروسكوب الكترونيك اللي هو المجهر الالكتروني. شفنا الفرق بيناتهم. شفنا بلي قلنا بلي الفوتونيك ولا الاوبتيك يخلينا نشوفوا غير لا سيلول والممبران بلازميك يعني يخلينا نشوفوا غير الخليه من برا برك. نشوفوا لا سيلول نشوفوا الممبران بلازميك والنوايو هذا ما كان. مي لو ميكروسكوب الكترونيك قلنا بلي خلينا نشوفوا كل حاجه لداخل لاباري دو غولجي ميتوكوندري معناتها نشوفوا العضيات اللي جايين لداخل كامل. دونك فوالا وشفنا الفرق بيناتهم. وشفنا ثاني بلي قلنا بلي الميكروسكوب اوبتيك عنده ريزولوسيون شويه قليله يعني الدقه تاعو قليله بارابور الميكروسكوب الكترونيك. وشفنا لي تيب تاع ميكروسكوب اوبتيك. قلنا لا بروشين فوا يعني في لو تي بي راح نتفصلوا في لي تيب. قلنا كاين ميكروسكوب اوبتيك ا فلوريسونس وكاين لا دوزيام تيب دو ميكروسكوب اوبتيك اللي هو ميكروسكوب ا كونتراست دو فاز. قلنا راح نفصلوا فيهم لا بروشين فوا على بالكم. وشفنا لا بريباراسيون بيولوجيك بور الميكروسكوب اوبتيك. شفنا عندنا 4 étapes. عندنا لا فيكساسيون انكلوزيون الكوب والكولوراسيون لا ميم étape les mêmes étapes sur le microscope électronique. دونك شفنا الميكروسكوب الكترونيك. شفنا دو تيب تاعو هضرنا عليهم برك. قلنا كاين دو تيب. كاين ميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون ام او تي وكاين ميكروسكوب الكترونيك ا بالياج ام او بي واحد الماسح وواحد النافذ. دونك راح نشوفوا حنا شنو هو الميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون. Donc, le microscope électronique à transmission MET, au lieu d'être éclairé, donc l'objet est bombardé par un faisceau d'électrons. معناتها في العود اللي يكون هذايا فيه الضوء ما فيهش الضوء يتبومباردا ولا يتقصف ولا يضربوا الجسم تاعنا بان فيسو ديليكترون باه يقدروا يعني يخترق هذاك الالكترون هذاك الجسم باش نقدروا حنا نشوفوا هذاك الجسم من الداخل كيفاش داير ليماج ماتخا en évidence les structures plus ou moins. donc معناتها راهو يحكي كيف. دونك هنا راهو يحكي هذه او يحكي كيفاش واش فيه بلي اننا كيفاش نخدموا به واش فيه لي لونتي فوالا سيستيم دو لونتي اكسيتيرا بيرميت ديفيتي. دونك فوالا فهمتوا كيفاش le rayon d'électrons sur l'échantillon etc كيفاش نخدموا به. وقال لك يعني ها هو الشكل كيفاش داير. دونك هذا الشكل هو الميكروسكوب الكترونيك دو ترانسميسيون. هنا كاين البيانات تاعو بون احنا في لافاك اكيد ما راش حتشوفوا ميكروسكوب الكترونيك قدامكم. ميكروسكوب الكترونيك كاين بزاف غالي بزاف يعني بالك في الجزائر كومبلي كاين واحد برك. دونك امبوسيبل تشوفوا الكترونيك في لافاك تشوفوا غير اوبتيك. دونك سي بور سا ما راحش تركزوا على البيانات تاع الالكترونيك. نتوما ما تركزوش على حاجه ما شفتوهاش. دونك فوالا تما تركزوا على الميكروسكوب اوبتيك اكثر. بالنسبه هذوما ما كان نشوفوهم باسكو اصلا ماش حتقراوهم حنا ما قريناهمش كاع. حنا ركزنا غير على الميكروسكوب اوبتيك هو الصح باسكو علاش قلت لكم في لافاك ما كانش ما يجيبوا لكمش ميكروسكوب الكترونيك. في الجزائر كاين واحد برك كاين وقيل في معهد باستور واحد برك. دونك سي بور سا ما نشحن نفصلوا فيه. بالنسبه بريباراسيون بيولوجيك بور لو ام اف تي كيف l'objet doit être préalablement coupé en tranches ultra fines. معناتها لازم نقطعوهم دي كوب ترونش رقاقه بزاف. دونك فوالا قال لك كيفاش نديرهم كيما درنا الاول فيكساسيون انكلوزيون كوب فوالا ابري كولوراسيون اكسيتيرا. هذا ما كان بريباراسيون بيولوجيك بور لو ام تي كولوراسيون نيجاتيف. هذوما صوالح ما
حنا ما قريناهم، ما فصلنا فيهم، ما مش مهمين، احنا ما قريناهمش كاع، ما حوسناش كاع نفهموهم. قلت لكم في التي بي هذا اصلا الدرس هذا درناه في الزوم، وحن توجور يقول لك الحاجه اللي ديروها في الزوم يعني ديروها اونلاين، مش حد تركزوا عليها باسكو راح يركزوا لكم على الحاجه اللي قريتوها حضوريا. بالنسبه لهذا الدرس ما درناهش كاع حنا هكا، حنا قرينا قبل من التي بي، مي معليش باش تشوفوا تدو ايدي دوك نكمل لكم التي بي ان شاء الله تفهموا. دوكا نروحو نشوفو ام او بي اللي هو الميكروسكوب الكترونيك ا بالاياج. دوك نقول لكم الفرق بين البالاياج و ترانسميسيون بالعقل برك. بون قال لك لا سورس لومينوز اي ان لازر، معناتها الميكروسكوب ا بالاياج يمشي باللازر. الفرق بيناتهم كو لا سيلول اباري سو 3D، معناتها الام او بي يدير لك لا سيلول 3D ولا الحاجه اللي راح تشوفيها في الميكروسكوب الكترونيك ا بالاياج اون 3D، تشوفيها اون 3D على عكس الام او تي. الام او تي صح تشوفي الداخل كامل، مي الفرق بيناتهم كو هذا ام 3D تشوفي الجسم تاعك اللي درتيه اون 3D. هذا هو الفرق بين الام او بي والام او تي. بالنسبه للحاجات هذوما مش حيتسحقوهم ولا يقول لك وشنو هو الفرق بينهم ولا جامي، ما جاتناش كاع كيسيون هكا، ما تجيش كامل كيسيون هكا، يجيكم زعما كيسيون يقول لك في ليكزاما. حنا جانا مره قال لك ماشي في ليكزاما، جانا في في كونترول. دونك في الكونترول جانا قال لك اعطيني لي تيب دو ميكروسكوب الكترونيك او لي تيب دو ميكروسكوب اوبتيك، معناتها انواعه. هذا ما كان الكترونيك قلنا فيه دو، وال الفوتونيك فيه دو. دونك فوالا، دونك هنا نحبسو. دونك ميثود بيوشيميك سيتيرا هادو كامل ما قريناهمش وحنا ما حوسناش نقراوهم. دونك نروحو للتي بي ونزيدو نتفصلوا اكثر في التي بي. تبعوني. دونك فوالا ليكيب، هذا هو التي بي. شوفوا شحال قصير، فيه 3 باج برك. والحاجه المليحه كو في التي بي اي حاجه ما فهمتهاش سواء في الكور سواء في التي دي راح تفهمها في التي بي، باسكو على في التي بي كاين سهل، يعني حاجه سهله وحاجه بسيطه، يعني راح تحفظوا يعني الحاجات المهمه برك راح تقراوها في التي بي. يعني اي واحد فيكم ما فهمش الكور ما فهمش التي دي يشوف التي بي، وإلا ما فهمش التي بي يعني هنا راه الخلل في التلميذ، ماهاش الخلل في الاستاذ اللي يشرح، ولا الخلل راه في حاجه، باسكو حاجات ساهلين مالغري كو بالفرنسي تقدروا ديروا. فوالا كوبي كولي جوجل تراديكسيون يعطيها لكم كامل بالعربيه تفهموها عادي. اقراوها بالعربيه افهموها بالعربيه، شاب معناتها شي تقول حاجه المهمه فهموهم شدوهم في راسكم، وعدوا قراها بالفرنسي تدخل لكم في راسكم. يعني هي حاجه سهله، دوك نقراها لكم ونفهمها لكم بالعقل. Donc, في l'introduction, en étymologie, le mot microscope signifie micro, معناتها petit, et scope observe, معناتها نشوفوا الحاجات صغار، petit حاجة صغيرة، observe نظر، يعني لذلك علاه سموه ميكروسكوب، يعني حاجات نشوفوا به حاجات صغار، لي petit يعني اللي جايين ميكرو اورغانيزم، هضرنا عليها من قبل، قلنا ميكرو اورغانيزم اللي جايين inférieur à 1 mm. Donc le microscope est instrument qui permet l'observation visuelle des objets des petits dimensions، معناتها اللي عندهم حجم صغير. فهمتوا يعني نشوفوا به الحاجات اللي جايين دي بيتي تاي. دونك شوفوا هنا ما نجح نقراو كامل الانتروديكسيون، راح نشوفوا الحاجات المهمه برك. شوف قال لك هنا un des propriétés principales de cet appareil est donc son grossissement, c'est-à-dire son aptitude à fournir une image agrandie de l'objet étudié. معناتها حاجة تعطينا صورة كبيرة واضحة على الحاجة اللي رانا ندرسو فيها. En biologie, certains organismes dont les dimensions sont de l'ordre de micromètres. معناتها يجوا صغار micromètres. Donc on peut être identifié grâce au microscope. معناتها حاجات ما يبانوش كاع، ما يبانوش جايين بالميكرومتر نشوفوها بالميكروسكوب. Donc واش قال لك bien que la microscope optique soit une science ancienne معناتها قديم بزاف، donc ayant pris son essor au 6e siècle, cette technologie reste très utilisée dans de nombreux secteurs de la recherche et de l'industrie. معناتها شوفوا مالغري كو قديم بزاف لحد الان مازالهم يستعملوه بزاف. Donc et ces dernières années de nombreuses améliorations techniques ont permis nouvelles fonctions
comme l'ultraviolet ou la mise à la disposition des utilisateurs des systèmes convivants, donc de microphotographie numérique. Euh, les connaissances sur les cellules en progressent avec la mise au point d'instruments d'observation, yani le microscope de plus en plus préfonctionné, donc ainsi qu'avec l'élaboration des techniques appropriées et le développement de cytologie liées au progrès technique accompli dans le domaine de l'optique. معناتها هذا l'optique خلاهم يعني يكتشفوا بزاف حاجات ولا داروا بزاف حاجات به مالغري لي كونيسونس دو سيلول مازال لحد الان بالك بزاف راهم يحوسوا ولا راهم يشوفوا في لي ميكروسكوب اوبتيك اكسيتيرا دونك ميكروسكوب حاجه ما نقدرش نستغناو عليها خلاص دونك لا composition de microscope optique le microscope optique classique se compose à deux parties essentielles عندنا partie optique ou partie mécanique. La partie optique, cette partie se compose de oculaire اللي هضرنا عليه اللي كحل هذا ها هو l'oculaire bon ها هو هذا l'oculaire اللي كتشوفوا فيه après قال لك مور l'oculaire عندنا un objectif et un système d'éclairage معناتها عندنا source de lumière bon source de lumière راح تلقاوها la lumière دونك راح تلقاوها نورمالمون هنا فوالا هاي اكليراج وعندنا ثانيت قالك اوبجيكتيف لي زوبجيكتيف هادو هما قلنا هضرنا عليهم اللي فيهم تاع لي نزومي بهم فوا 40 فوا 50 اكسيتيرا هادو هما اوسي قالك l'oculaire est la lentille supérieure sur laquelle se fixait notre oil pour l'observation d'échantillons معناتها l'oculaire هو البلاصه اللي نديرو فيها عينينا باه نشوفوا ليشانتيون تاعنا دونك فوالا كون فاهميني وشنو هي ماشي لونتي ماشي العدسه انما هي لوكولار اللي شايده العدسه من بعد لوبجيكتيف هي لونتي فانا هذوما لي لونتي اللي جايين فيهم لونتي انفيريور الفوقع هذه لونتي سوبيريور هذه لونتي انفيريور فيها qui rapproche un élargit l'échantillon à observer il y a habituellement trois objectifs معناتها كاين يعني عادة كاين 3 les objectifs avec un grossissement x10 x40 x100 دونك تاع تقريبي كل ما تزيدي x10 تزيدي x40 تزيد قد ما تزيد زميلك qui sont déplaçants par simple rotation de la tourelle porte-objectif la tourelle هي اللي تحكمهم فوالا هاي لا تورال هذه اللي جايه تحكمهم بورت اوبجيكتيف دونك هذه هي Donc, maintenant, le système d'éclairage, le système d'eau, il se compose d'une source lumineuse, soit une lampe, soit un miroir, il y a une lampe. Donc, l'objet à examiner est éclairé par transparence du condensateur qui est muni à sa base par une diaphragme, donc qui permet de varier l'ouverture de faisceaux éclairant donc هي اللي تخلي الضوء يدخل دونك شوفوا نعاودوا على السريع عندنا الميكروسكوب اوبتيك فيه دو بارتي اوبتيك وبارتي ميكانيك البارتي اوبتيك فيه لوكولار لوبجيكتيف ولو سيستيم ديكليراج لوكولار قلنا الحاجه اللي فيها نحطوا عينينا فيها لوبجيكتيف هذوك اللي نزوميو بهم كاين فوا 10 فوا 40 اكسيتيرا ولي سيستيم ديكليراج عندنا الضوء باسكو لو كان تشعلوا الميكروسكوب اوبتيك راح تشوفوا الضوء بعد راح تشوفوه في لافاك وعندنا لو بارتي ميكانيك كومبورت des éléments suivants fait le pied potence ou fait une platine une crémillaire et le vis macro et micro donc تبعوا معايا عندنا لو بي وشنو هو لو بي ها هو هنا لو بي اللي الحكمه اللي جاي القاعده تاع الميكروسكوب عندنا لا بوتونس اللي نرفدوه منه ها هي حنا ما نرفدوش منين جات ما نرفدوش ولا نرفدوه من لا بوتونس بعد تشوفوه في لي فيديو اللي نخليهم لكم في صندوق الوصف ومام لي فيديو يعني في لافاك راح تشوفوه بيان وعندنا لا بلاتين تبعوا معايا هاي لا بلاتين اللي نحطوا عليها لي شونتيون ما كلا نقراهم لكم بالفرنسي نقراهم لكم بالعربيه المهم تفهموا شنو هما دونك تحبوا نعاودوا نقراهم ماكش مشكل يعني برك باش تفهموا لا بلاتين قلنا اللي نحطوا عليها لي شونتيون لو بي ها هو لا بوتونس اللي نرفدوا منها
فوالا قلت لكم ما كان لا. ومن بعد عندنا الكريميلير، كريمالير اللي فيها لا فيس ماكرومتر اي ميكرومتر، ولا ماكروميتريك ولا ميكروميتريك. فوالا قلنا لو بوطون دو ريغلاج ميكرومتريك اللي تلقاوها صغير ميكرومتريك، واللي تلقاوها كبير اللي هو بوطون دو ريغلاج ماكرومتريك، يعني صغير ميكرو والكبير ماكرو. هذه هي لا في لو فيس ماكروميكري، فيس ماكرو اي ميكرو. دونك بعد زي تلم يعني تحبوا واحد يقرب لكم هذه البلاتين يطلعها، واحد يهبطها اكسترا باش تشوفوا مليح. دونك الشيما هاي مكتوبه شيما دو ميكروسكوب اوبتيك مونو اوكولار. واش معناتها مونو اوكولار؟ كاينه مونو اوكولار باردون، وكاينه بي اوكولار. مونو اوكولار كيكون عنده اوكولار واحد، وكيكون عنده زوج كيما هذوك تاع زوج عينين، هذا نشوفو بعين وحده، وكاين اللي فيهم زوج، هذوك تاع زوج بي اوكولار. دونك فوالا هنايا اوكولار كيكون بي تلقاو زوج لي اوكولار. هنا تيب اوبتيك. هنا لا تورال قلنا لي ترفد لو بورت اوبجيكتيف. هنا لي زوبجيكتيف، هنا الفالون، هنا عندنا لو بلاتين اللي نحطو عليه، هنا عندنا ليكليراج، هنا عندنا لا بوتونس اللي نرفدو منه، هنا عندنا البوطون ميكرومتريك، هنا عندنا لو ديافراغم، وهنا عندنا لا ماكرومتريك، وهنا عندنا لو بيي. دوك نحط لكم فيديو تلقاوه في صندوق الوصف. هذاك لا فيديو تروحوا شوفوه تشوفوا يعني تفهمكم فيه بيان على مكونات الميكروسكوب. دونك هذه لا هذه سي باش تعرفوا باش تخدموا في التيبي، باسكو قلت لكم في التيبي ترسموا. في هذا التيبي حنا واش درنا؟ في هذا التيبي حنا رسمنا هذا رسمناه، هذا واش رسمنا تشوفيه قدامك ترسميه. بونك حنا برك حاجه زدتها لنا البروف تاعنا، قالتنا ما ترسموليش مونو اوكولار، رسموا لي بي اوكولار. معناتها حنايا هذا زدنا له هنا زوج، هذا ما كان. هذا واش رسمنا في التيبي اللي قلتوا لي الرسومات واعرين ولا ما همش كامل واعرين. دونك هنايا هذه انا حنفهمها لكم بالعربيه كيفاش نحطوا لي شونتيون. قلت لكم قبل تلقاو لامال ولا مو كامل. دونك عندنا هذه الكبيره اللي هي لام، ياك جايه كبيره تلقاوها زجاجه طويله، تعطيها لكم في لابوغاتوار البروف، جايه طويله وجايه هذه صغيره. تحطوا لي شونتيون تاعكم، زعما تحطوا قشره تاع بصل ولا كيما حنا كنا نديرو، تحطوها هنا في هذه البلاصه وتلونوها، ديروا لها لا كولوراسيون باه تشوفوا باش تقدروا، باسكو البصل جاي شتو جاي ترونسبارون، القشره تاع البصل جاي ترونسبارون. دونك كي تلونوها باه تشوفوا بيان لا سيلول، من بعد تحطوها فوق لام وتزيدوا فوقها لاميل باش ما تهرب لكمش، باش تفيكسيوها يعني تثبتوها بيان، تفيكسيوها باغ لاميل فوالا. ومن بعد تروحوا تشوفوها في الميكروسكوب. فوالا هذه واش كاين. وديروا لها بيان سور ديروا لها غودو، لازم ديروا لها الماء لازم. دونك فوالا هذه شوفوا امبورطون. هنا باش توري لكم كيفاش نخدموا التي بي، باسكو في التي بي هذا تروحوا تخدموا. حنا خدمناها، عطاتنا البصل، كاين اللي دا البصل، كاين اللي دا طوماطيش، كاين اللي دا الطرشي، كل واحد يجي يديه تقطعوهم، تدوا يعني هذوك لي فرقق تاعهم وديروهم في الميكروسكوب تشوفوا لي سيلول تاعهم. بون هنا تحكي لكم كيفاش ديروا يعني تخدموا ايتو. وهنا تحكي لكم لو بوت دو تي بي. هنا كونيتر لي ديفيرونس بياس دو ميكروسكوب اي ميز او بوا. معناتها هنا التي بي تاعنا علاش درنا حنا درناه باش نعرفوا لي ديفيرونس تاع لي بياس اللي كاينين في الميكروسكوب. قلت لكم في التي بي مش حتقراو على الميكروسكوب الكترونيك باسكو ما كانش الكترونيك في لافاك، تقراو غير على الاوبتيك. تما حنا هذا التي بي تاعنا الهدف تاعو باش نعرفوا المكونات تاع الميكروسكوب اوبتيك. هذا هو التي بي، الهدف تاع التي بي والهدف تاع الكور كومبلي يعني. دونك هذه هي. وثانيتها هي l'étudiante à utilisation du microscope، تعلمكم كيفاش تستعملوا الميكروسكوب. كل واحد فيكم يدير لي شونتيون تاعو ويحطها في الميكروسكوب ويشوفها كيما كنا حنا نديروا العام اللي فات. كنا نخدموا كل واحد يخدم، يعني تقسمكم دي جروب، كل جروب واش يحب يخدم واش من لا سيلول تخدموها تحطوها وانتم تشوفوها بعينكم، يعني انتم تخدموها باه تشوفوها باش تفكروا. فوالا هذه ترافاي رياليزي هنايا باش تقول لكم واش ديروا واش ترسموا. هذا ما كان رانا كملنا الكور الاول تاع بيولوجي سيلولار اللي هو ميثود ديتود دي سيلول، كملناه. هذا واش فيه حاجه ساهلين فيه غير على الميكروسكوب، كيفاش نستعملوا الميكروسكوب.
ركزوا بوكو بليس على الميكروسكوب اوبتيك، ما تركزوش على الميكروسكوب الكترونيك. واش فيه دو تيب، قلنا تحفظوهم برك اسماواتهم، ما تحفظوش تفهموا شنو هما. ميكروسكوب اوبتيك ا فلوريسونس وميكروسكوب ا كونتراست دو فاز. هذا واش تحوسوا تفهموا، وتفهموا لازم تحفظوا مكونات الميكروسكوب وشنو هما. هذا ما كان هنا، هذا واش تحققوا في الكور الاول تاع بيولوجي سيلولار. فوالا انا وصلنا لنهاية لا فيديو. ما تنسونيش بجمع وكومنتار وسبسكرايب اذا عجبكم لا فيديو. الا راكم حابين نكملكم البارتي لي كور اللي بقاو، كور نيميرو 2 3 4 اي تو. دونك وقلت لكم لي فيديو راح تلقاوهم في صندوق الوصف. واحد لي فيديو لازم تشوفوهم. وكاينه حاجه تانيت، راح تلقاو الصفحه تاع الانستغرام في صندوق الوصف. اي تساؤل ولا اي استفسار، واللي يسحق كاش حاجه ولا عنده سؤال في راسو، عنده استفسار، عنده حاجه في مخه، يبعثها لي في الانستغرام ونسي نعاونكم بقدر المستطاع وقدر الممكن. دونك هذه هي، ما تنساونيش بجام كومنتار سبسكرايب، وتهلاو في روحكم. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.